بسم الله، بدينا بقلي البصل، وشوفوا الطبخة الجديدة اليوم. وجهزنا سلطتنا الحلوة ما شاء الله، شوفوا مايتها خيار وطماط وبصل ورمان، ما شاء الله. شوفوا شحلاتها مع سماق طبعا وملح وليمون، تجهيزات. ونحمس البصل ونحط عليه طال عمركم الطماط المخلوط اللي طحناه مع الثوم. هذا الطماط بس، هذا اللي حطيناه معجون طماط. طبعا حطيت اللومي وورق غار، دارسين، مسمار، كمون، كزبره، بهارات مشكله، لومي اسود. زين، وهذا تشوفون اللي بقبق هذا معجون، وباقي الطماط والثوم والسوالف هذه. مو تحطون معجون اسنان، انا قلت لكم ها، مو معجون اسنان. يا شمس يا شمس، لا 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 تغيبي. المهم، شفتوا مرقة اليوم شنو؟ قسما بالله تنصدمون، مرقة بامية عراقية، والله بامية عراقية. هذا نهاية الموسم، تشوفون نصها صغار ونصها كبار، بامية عراقية. تعال خلينا نشوف شلون نحط البامية العراقية من أرض العراق. الله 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 الله، الله. والله يا جماعة أمس سويناها مرقة مع العيش مشخول، قسما بالله يا الله يا الله يا محمد يا الله. بس والحين نحمس البصل، تجهيز حق العيش المشخول. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا يا جماعة، شوف شوف النثري، شوف النثري، بس للحين ما خلص مشخول، للحين ما خلص العيش المشخول مع مرقة البامية. شيء معجزة معجزة. هذا كله هذا مخلل ثوم عراقي ما شاء الله، حتى حبته شوف شوف ايش كبرها، حبته كبيرة وايد كبيرة. الثوم العراقي معروف، واتحداكم تحصلونه بالخليج، جميع الخليج ما في هذا الثوم العراقي ما شاء الله، وحتى يابس طعمه وفي فوائد كثيرة. تعرفون الفوائد، الثوم وايد فوائده، بس هذا شوف هذا خصيصا لي، والله من اهل العراق ما قصروا، جزاهم الله خير وردها لهم بالافراح ان شاء الله. هذا العيش المشخول يا جماعه، شوفوا ما شاء الله، شوف شلون نثري، يا الله يا الله يا الله، الله اكبر. والحين نحط لنا بالصحن بس. والحين مرقة البامية خالصة يا جماعة، شوف البامية العراقية ما شاء الله تبارك الرحمن. جبار. شوفوا يا جماعة، شوفوا شوفوا، وخاصة هذا اللومي تحط لك كم وحدة تعصرها على الأكل، يا سلام بس. كمل يومك، حلوة الدنيا، فرفش، عيش اليوم، سهلها تسهل، طنش همومك وعيش اللحظة وارضى بالمقسوم. حلوة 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 الدنيا، خليها على الله، يلا بلها العصبية، يلا يلا واترك هالسن.